يا السلام عليكم ومرحبا بكم معنا في قناة شافياس فود. واليوم راه عندنا فيديو spécial وطنجيه spéciale. يلاه سيدي بنا نكتشفوها جميع. وبالنسبة للتقليه، فاحنا المراكشيين اول حاجة كنديرو قبل ما نطيبوا التقليه فهي كناخذوها وكنكرطوها من هذا الشيء هذا الفوقاني ديالها هو الاولاني. عاد ديك الساعة تندوزو للمرحلة ديال التقراط. كنديرو واحد الكاميله فيها الماء السخون. اول حاجة تنشدوها، ما تنخليوهاش بزاف في الماء. علاش؟ لان الا خليتيها في الماء بزاف فهي كتقصح، كتخليها واحد شوية كتجبدها بحال هكا وكتبدا تتكرط فيها بحال هاد الطريقة هادي. وكي تشوفوا معنا، فبعد ما غسلنا التقليه فغادي ندوزو دابا المرحلة ديال التقطيع ديالها. بسم الله. غادي ندوزو دابا للمقادير ديال الطنجيه ديال التقليه. فبالنسبه للمقادير فحنا كنحتاجو سكنجبير، الخرقوم، القزبور اليابس، البزار، الكمون والتحميره، الثومه والمصير، وكاس ديال الزيت. على بركة الله. فبالنسبه للطريقة ديال التحضير ديال الطنجيه ديال التقليه، كنديروا واحد الراس ديال المعلقة تاع سكنجبير، نص معلقه ديال الخرقوم، معلقه كبيرة تاع القزبر اليابس، نص معلقه يعني الراس ديال المعلقة ديال البزار، معلقه كبيرة ديال الكمون، ومعلقة كبيرة ديال التحميره حتى هي ما فيها باس الا خلطناهم بحال هكا، ثلاثة الريوسه ديال الثومه. دابا مراكش قضية سخنات شي شوية فيها كنقصو من الثومه. مصيره كنحيدو ليها العلف ديالها كيف جرات القاعدة. بالنسبة للطنجيه ديال التقليه كان ما فيها باس الا خلينا هاد البابه اولا حيدناها. انا كنفضل بانها نخليها. وربع كاس ديال الزيت العود حتى هو. وبالنسبة للطنجيه ديال التقليه كيف قلنا في الفيديو ديال الكرعين، فاي حاجة تاع السقف فهي كتحتاج الماء بزاف. بالنسبة لهاد الطنجيه هادي يعني خصها تغطى بالماء. كنديرو بالنسبة ليا انا ديال كيلو ونص ديال التقليه فهي درت لها جوج كيسان ديال الماء فهي باش تغطى بحال هكا. وندوزو نعمس المرحلة ديال التحراك. بسم الله. انا سيجي ام القناة العماس ولا صلاة التراويح. مرحبا. وكي تشوفوا معنا سيادنا، فاحنا جبنا الطنجيه نعمس من الفرناطشي باش نشوفوا نعمس داكشي كي داير. وبسم الله، يا بسم الله. الطنجيه بالتقليه. سيدي يا سيدي، بسم الله يا سيدي يا سيدي، اللهم بارك اللهم بارك. اللهم بارك. داكشي شكلا بعدا راه غزال. ندوزو دابا المرحلة ديال التذوق. بسم الله. المريقه راه كتبان خاطره ومعلك هداكشي. بسم الله اللهم بارك. والله العظيم الا غزال وعشقتها لكم. ما تنساوش تخليو لنا commentaire على هاد الطنجيه وعلى جميع الطناجي اللي درنا في السلسلة الرمضانية. السلسلة اللي قربت ان شاء الله تنتهي مع انتهاء رمضان. اسيدي ما تنساوش ديرنا abonner واشتراك، ومرحبا بكم، وبارطاجيو بارطاجيو بارطاجيو. ومسيه سعيده. السلام عليكم ورحمة الله.